أكبر الله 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 أكبر عبيد الرحمن لا سبحان الله وعلى لا إله إلا الله لا شريك له له لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أفضل الذكر فعلى له لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وبها نحصل إن شاء الله من العامل اللهم صل وسلم على